السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه ان شاء الله. اقتراح جديد، لوين جديد وبغرير جديد. اش بان لكم في هذا اللوين ديال البغرير؟ رائع عن بعد، كيبان لكم باننا راه درنا البانكيك فيرو. المهم هاد البغرير غزال صراحة، جا غزال، هو صحي وجا ناجح 100%. حضرته بالدقيق ديال الشعير. المهم بقاو معايا ان شاء الله نتعرفوا على الطريقة والمكونات، وكيف ما عودتكم غادي نشارك معكم التفاصيل الدقيقة باش ينجح لكم طبعا البغرير. واخا اول مره ان شاء الله غادي ديري البغرير، الا تبعتي هاد التفاصيل اللي غادي نعطيك اكيد غادي ينجح ليك وما تبقاش متخوفه نهائيا في انك تحضري البغرير. ندوزو ان شاء الله نشوفوا اشنو غادي نحتاجو. احتاجيت كيف ما شفتوا في ديك البواطي عندي دقيق ديال الشعير. هذا هو دقيق ديال الشعير، اللون ديالو كيكون مائل للسمرار. المهم اللي ما كيعرفش الدقيق ديال الشعير، اللون ديالو ما كيكونش بياض ناصع بحال الدقيق الابيض، كيكون هذا مايل للسموريه شويه. المهم في العبار خديت منه كاس ديال العنبه. هذا القياس كنعطيه لكم بكاس العنبه. غادي نعبر معكم كاع المكونات بالكاس ديال العنبه، وبمكونات اللي مضبوطه، ما تزيدوا لا ماء لا دقيق، ويكون عندكم النتيجه يعني رائعه. ما تحتاجوش كاع تفكروا بزاف، ديروا بالعبار اللي غادي نعطيكم اكيد ان شاء الله غادي يصدق لكم. كيف ما شفتوا احتاجيت لواحد الكاس ديال الدقيق ديال الشعير، ضفت ليه كاس ديال السميده. هاد السميده اللي مولفه كنخدم بها، كنديروا بها الحرشه البسبوسه. المهم السميده باش كنخدموا الحرشه هي باش غادي نخدموا البغرير ان شاء الله. كيف ما شفتوا خديت كاس ديال الدقيق ديال الشعير وكاس ديال السميده، في المقابل غادي ناخذ 2 كيسان ديال الماء. يعني بنفس الكاس باش عبرت الدقيق عبرت الماء، وهذا القياس هو القياس ديال كاس العنبه هذا اللي عندي. وفي صندوق الوصف كيف ما ولفتكم غادي نخلي لكم بالضبط بالملي وبالغرام بالنسبه للناس اللي ما عندهمش كاس العنبه، ولا اللي كيبغيو اللي هما انتريسي يعني في الغرام والميلي. بالنسبه للخميره ديال الخبز، الخميره ديال الخبز ضفت، انا عندي هنا الطريه، ضفت معلقه كبيره عامره مزيان ديال الخميره ديال الخبز. ضفت عليهم معلقه صغيره ديال السكر سنيده. ما غاديش نكثروا السكر هنا، وإلا ما بغيتوهاش يعني ما كتحبدوش السكر تقدروا تستغناو عليها نهائيا. المهم غير معلقه صغيره. ضفت واحد نص معلقه ديال الملح، وغادي نضيف هذا المكون المكون السحري. الخل صراحة الله كيخلي البغرير كيجي منفوخ وكيجي يعني متقد، كيساهم عنده واحد الدور في هذا البغرير. فايت ليا حضرت معكم بغرير يعني بالفينو في فيديو سابق، ان شاء الله نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف باش اللي ما بغاش مثلا يديروا بالدقيق ديال الشعير وبغى يديروا غير بالفينو، راه كيجي ناجح وصادق 100%. غير تبعوا هاد التفاصيل. خلطت بالفويه مزيان هذوك العناصر، ومن بعد خديت الخلاط الكهربائي. كيف ما كتشوفوا هنا الدور ديال الخلاط الكهربائي يعني مهم صراحه بالنسبه للبغرير. يغنيك انك تخليه يخمر لواحد المده، غير كتخلط مجرد بانك كتبقى كتخلط مزيان. خلطوا مزيان مزيان حتى كيبان لكم هاد الفقاعات. المهم ما نعطيكمش يعني الوقت بالضبط ديال التخلاط، المهم كتخلطوا مزيان حتى كيبان لكم هاد الفقاعات هكا، يعني العجين تكون منه هاد الفقاعات. في هذه الحاله صافي كتحبسوا. المهم قد ما خلطتوا مزيان راه ماشي مشكل، راه ما غاديش يضر العجين، بالعكس راه داك التخليطه كتساعد في ان داك العجين كيتفاعل وكيتخمر معنا، وما كنخليوهش يخمر مباشره. كندوزو كنطيبوه. بغيتو تخليوه شي 5 دقائق هكا غادي تخليوه. المهم الا بغيتو طيبوه مباشره راه حنا كنطيبوه يعني في البغرير ديالنا وهو كيخمر. يعني حنا كنطيبوا كل وحده كنحيدوها، يعني العجين كيبقاو كيخمر وكيجي معنا زوين كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للعافيه حتى هي ضروري، يعني بالنسبه للطياب ديال البغرير حتى هو يعني واحد العنصر اللي مهم في نجاح البغرير، بالاضافه للعجين. عطيتكم التفاصيل ديال العجين، حتى
حتى التفاصيل ديال الطياب راه مهمه وخصكم تقيدوا بها باش ينجح معكم العجين. المهم اولا العافيه كتكون على نار مجهده. كنحط هكا المقله ديالي كتسخن غير شويه، ما كنخليهاش حتى كتسخن بزاف لان النار كتكون مجهده. كنحسب المقله سخنات شويه، كنحط فيها واحد الكميه من العجين. الكميه ديال العجين نتوما كتحكموا فيها، باش كتحكموا فيها اما بالمقله اللي عندكم، الا كانت عندكم مثلا مقله صغيره بغيتو ديروا في مقله صغيره كديروا، ما كانت عندكم مقله صغيره بحالي انا عندي هنا مقله كبيره كنتحكم فيه بلا لوش يعني بالمغرفه. اما تاخذوا مغرفه صغيره الا بغيتو يجيوكم على هذا الشكل هكا، بغيتوهم يجيكم كبار شويه غادي تاخذوا مغرفه كبيره شويه. المهم نتوما كتحكموا في القياس اللي بغيتو، خاص تكون عندكم المقله كبيره طبعا. كنخلي يعني كندير واحد الكميه من العجين. البوطه مجهده كيف ما كتشوفوا، كتبان معكم بان البغريره كتبدا كتثقب يعني وكدير العوينات ديالها كيف ما كتشوفوا. راه يعني انا ما قطعتش يعني، ولا انا غير زربته هكا شويه، ولكن هذا هو الشكل ديالو في الطياب. صافيت من بعد ما كطيب بحال ما هذا الشكل كنقلل البوطه واحد شويه وكنخليها حتى كتحمر ليا من التحت صافي، وكنحيدها باش كندير يعني البغريره الثانيه. وهذه عمليه مهمه انا وكنديرها ودائما كينجح معايا المغرب ديما كنقول لكم المغرب كيتخلطوا ليا المصطلحات. باش كينجح البغرير يعني المقله كندير فيها كنكب فيها شويه ديال الماء وكنخويه وكنمسحها، وعاد كنرجع ندير يعني البغريره الثانيه. الطريقه راه واضحه 100%. يعني كل ما تحيدوا البغريره طابت وحيدتوها كتضيفوا كتبردوا المقله بشويه ديال الماء، كتبردوا ديك المقله من بعد كتخويو يعني غير كتكبوا هكا شويه الماء وكتحيدوه كتخويوه وكتمسحوا المقله ديالكم وكتجهدوا البوطه وكديروا يعني البغريره الثانيه. هكا كنمشيو بهذه الطريقه. راه طريقه سهله، غير الا تبعتوا هذه المراحل اكيد غادي ينجح معكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل كيف ما كل مره كنبرد المقله ونعاود ندير، ولكن البوطه دائما كنجهدها. دائما فين ما نحط البغريره كنجهد البوطه. وهانتوما كما كتشوفوا راه كيجي غزال وخفيف ورائع. شكل راسو براسو ما نحتاجش كاع نقول لكم عليه. انا درتو هكا على شكل يعني وحده فوق وحده ودرت عليه العسل راه بالراء بالصحه والراحه. راه كيجي لذيذ صراحه الله. نتمنى انكم يعني تخليو لي في التعليق كيف جاكم. ما تبخلوش عليا بالاشتراكات واللايكات، وشكرا لكم.